حبيبتي الله يخليك. في ايه؟ ده انا عامل كل دي عشان الحته دي، يعني المفروض يتباس ما يتباس. اعوذ بالله. طب انا بقى ماليش حاجه بمناسبه توقيع العقود؟ وانا اقدر انساكي؟ عيب عليك. يا الله، ده انت اللي انت. ايه اكتر حاجه بتحبيها؟ طماطم. الله ينعل ابو دماغك. طماطم ايه؟ اللي بتقوليه دي اكتر حاجه بتحبيها كبنت، يعني مش كواحده فرشه في الشارع. بحب الطماطم برضو. ايوه. طب دي دن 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 دن. اوبا. تحب اللون ده؟ انا عارف دماغك، يعني مش فاهم دماغك. يلا اهو. انت بتعمل ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. استني بس. استني. احطه لي؟ لا لا. والمصحف ابدا. افهم بس، انا هحطه في البيت والله. لا عشان اعرف حلو ولا وقت. لا ايه؟ افهم منين اذا كان حلو ولا قفل؟ معلش دي بس ما تخافيش. ما تخافيش، ادي لي وشك كده بس. ما تخافيش، ادي لي بس وشك كده. بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص يا ست. استني استني. يا نهار اسود، انت عملت ايه؟ ثواني بس، اصبري والله هتظبط معايا. يا نهار اسود اهو. الغباوه دي يا مستر سويلم. والله شكلك قمر. هات كانك واكله كاشطب.